السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل البندورة الكرزية مع البيض، بتنفع لكل الأوقات وكتير سهلة. نبدأ بنصف كيلوغرام بندورة كرزية، بنضيف عليها 3 ملعقة كبار زيت زيتون أو كمية كافية على النظر، بالإضافة لأربع حصوص توم مهروس، ربع ملعقة صغيرة فلفل أسود، وملعقة صغيرة من الأوريغانو. وطبعا البهارات انتو فيكن تحطوا البهارات اللي بتحبوها وتعملوا النكهة اللي انتو بتفضلوها بهيدا الطبق. بس اكيد بنصحكم ما تستغنوا عن التوم، لانه التوم حيعطيها ريحة كتير حلوة وطعم كتير طيبة. منملح حسب الحاجة وبنخلط المكونات مع بعضها. نتأكد انه كمية زيت الزيتون ما تكون قليلة بهيدا الطبق، لازم تكون كافية حتى تغلف كل قطع البندورة، وحتى تكفي كمان للبيض من بعدين. كرمال هيك بنحط كمية كافية تكون على النظر مبين علينا انها منيحة. هلأ منحط البندورة الكرزية بالطبق اللي حنفوته على الفرن، وحطيت معهم قرن فليفلة حرة كمان حسب الرغبة، فيكم كمان ما تحطوها. وهلأ بدنا نفوتها على الفرن لمدة 20 دقيقة على درجة حرارة 180 بالرف الوسط، النار من الأسفل. وهلأ بعد مرور الوقت المطلوب صاروا جاهزين عنا، ممكن ياخدوا أقل شوي أو أكتر من 20 دقيقة على النظر. بدنا نوصل لهيدا الشكل بنقطع البندورة تصير كتير طرية واخدة لون حلو. وهلأ بدنا نخلط معهم 4 بيضات، منضيف عليهم شوية ملح ومنخلطن على جنب، ومنضيفن على البندورة ومنوزعهم بالتساوي فوق البندورة. نرجع منفوتن على الفرن بعده مضوي، منفوتن بس 10 دقايق حتى ينضج البيض عنا. وهيك طبق البندورة الكرزي والبيض صار جاهز للتقديم. نقدمه مباشرة هو وساخن، ريحة التوم اللي حطيناها بالطبق عاطية ريحة رائعة. وهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم. كتير بنصحكم تجربوا هيدي الوصفة، صحيح هي كتير بسيطة وسهلة، بس بنفس الوقت فكرة كتير حلوة وطعم كتير طيب إننا نعمل البيض مع البندورة الكرزية. بتاخد وقتها بالفرن، بتعطينا طعم كتير طيب ولذيذ. حضروها لعيلتكن ولضيوفكن، كتير حلو هيدا الطبق يكون على السفرة، شكله كتير حلو، طعمه كتير لذيذ، بينفع لكل الأوقات، بينفع للترويقة وللغدا وللعشاء كمان. هيك بنكون خلصنا الفيديو، إن شاء الله تكون عجبتكن الوصفة. صحتين وهنا.